دقيقة وعاودت رحت parce que كنت نوجد فيها روحي، parce que راني مسافره، راني رايحة لواحد البلاد نداوي، parce que راني مريضه شويه. حكيت لكم déjà بلي عندي une maladie et tout. اللي تبعوني على بالهم واش عندي exact، واللي جدد مع الوقت عارفوا. دوك راني رايحة نداوي، c'est pour ça j'ai pas eu le temps باش نقعد وكاع. انا اصلا مهاوشه دائما هكا، دقيقة من الباب واش راكم لاباس، الحمد لله، سلم عليهم، نجي هاربه. Surtout هاد اليومين j'avais une pression énorme، les douleurs، التقلاق، الخوف. À chaque fois نجي ندير opération ولا ندير اكش intervention ولا نحس بالموت، malgré que احساس الموت ماشي احساس جديد عليا، mais على باليش. وتاني الانسان كي يكون وحده ماشي سهله، ما نكذبش. La dernière fois كي opérit ما كنتش وحدي، mais cette fois-ci راني رايحة وحدي.